ورحمة الله وبركاته. واش راكم؟ حبيبتي، يعني جيت باش نديرو ensemble maquillage coréen، بما انه اليوم l'histoire تاعنا c'est une histoire من اسيا، donc قلنا علاش لا ما نديروش ماكياج كيف كيف. الحاجة اللي انا حنديرها، حندير هذا المرطب من عند Laneige، ventilateur راهي لهيه، راهي تشارجا parce que ديشارجاتي، donc نديبانيو بهاد الورقة. تي le temps اللي هاد la crème hydratante تدخل مليح في la peau تاعنا، انا حنفكسي حواجبي بهاد ال fixateur هذا اللي هايل بزاف. نفيكسيو ونخليهم ينشفوا مليح. C'est bon حبيبتي، بعد ما نشف كل شيء نروحو نبداو نخدمو le teint. Alors ندير ال primer parce que حندير 3 vidéos، donc لازم هاد الماكياج هذا يشد لي قيس واحد 4 سوايع. تاع MAC اللي ما قعدليش، بصح راني شاريه واحد اخر. هما بيضات، وانا vu que brunette ما نقدرش نرجع روحي بيضاء. يسمى le teint couvre روحكم. راح نديرو le teint تاعنا، حندير هذا تاع L'Oréal بزاف بزاف هايل، numéro شوية foncé على la peau تاعي، نخدمو numéro 3، هايل بزاف حبيبتي. ال fond de teint دائما نديروه هنا، نسخنوه، نخدموه مليح ونديروه هكا بلا ما نطلعو الفوق encore، نستومبيوه ونسيو ما نلحقوش حتى الفوق تاع العين. شفتي يا madame؟ C'est bon. دوك واش حندير؟ شغل نفتح شوية ال fond de teint، شوية نفتحو. هذا خلاص لي حبيبتي. اذا ماركيتي ما طلعش ال fond de teint تحت الفوقه، donc انا حندير برك هذه هنايا نقطة تاع السيروم تاع العينين. طولي هادشي ينشف، نروحو نستومبيو واش درنا ونطلعو. حبيبتي، بعد ما السيروم تحت العينين شرباتو مليح العين تاعي ولا السيروم تاعي، حنستعمل هذا تاع Tarte numéro 44 H، ونديرو نقطة هنا، نقطة هنا، نقطة هنا، نقطة هنا. نسيتو يا جماعه، ونستومبيو هادشي كامل هكا ونمشيو. Tarte ما بقاش نحكي لكم عليه parce que هايل بزاف. Je pense que كثرت بزاف Tarte، je pense que ما يخبيلكش غير les cernes، بزاف هايل. هما عندهم المكياج rosé، و vu que حبيت حاجة انايا rosée وتكون crémeuse، حنسيي ولا حندير هذا rouge à lèvres numéro 11، هايل بزاف. حنديرو هنا وراح نديرو فوق العين، ندير بهادي ونمشي هكا ونزيدو هنايا تاني. صح حبيبتي، دوكا كي درت ال rose وستامبيتو très bien، انا حنستعمل هاد la palette من عند Too Faced. هاد ال rose، شفتوا هاد ال rose؟ شوفوا شحال شباب هاد ال rose هذا، نستعملو على كامل الجفن المتحرك. حبيبتي، كي درت هكا حندير واحد شوية ال pailleté، بصح ما على باليش واش نخير، est-ce que اليوم هنايا في هاد la palette نستعمل هاد ال pailleté هذا باش نديرو هنا، نعاودو نديروه تحت العين. صح، دوكا راني حناخذ هاد ال marron بلباقه وتلاقه، راني حندير هذيك النفخة تاع العين، بصح ما لازمش تكون باينة زعما، غير بالعقل وتجي شغل مفلوتيه. قبل ما نكملو ندير داخل العين ال blanc. دوكا بعد ما كملت هادشي كامل نروح ندير eyeliner. Eyeliner لازم يكون شوية وشغل شوية مفلوتي. ها حبيبتي، دوكا راني حندير، دوك ندير les ricils وندير les faux cils. Les faux cils اللي حنديرهم، حندير هادو حبيبتي. راني حندير ricil لتحت، درت ricil الفوق، راني حندير ricil لتحت، ياك؟ صح، انا شفرتيه ما عندي شبه منعدمين. الاول وجماعة الخير، هنايا كما شفتوا درت rouge à lèvres اللي يكون شوية kawaii بال rosé هكا، ودرت فوقو gloss اللي بزاف شباب. هنايا هما شوفوا ما يفيكسيوش ب la poudre libre، mais انايا vu que قلت لكم la vidéo يعني حنطول فيها بزاف، donc j'étais obligée باش ندير ال fixateur وندير la poudre libre. وهنايا حبيت نوري لكم ال outfit of the day اللي هو هاد la chemise، حبيت نديرها bleu هكا باش نقعدوا في le thème kawaii، وزدت شوية les accessoires في شعري هكا باش نكون واجدة لل tournage تاع نهار اليوم. قولي واش رايكم في الماكياج و le style تاع نهار اليوم؟ يلا نديرو la recette ensemble قبل ما نماكيو. يعني قلبت لكم شوية les stories، mais معليش. المهم هنايا حكمت بصله، قطعتها هكا وخليتها هكا غير بالماء تاعها تقلى très très bien، ومن بعد زدت لها الزيت. وهنايا حكمت واحد الفلفله كانت قاعدة عندي، قطعتها très très bien وزدتها على البصل تاعي. هنايا شوفوا لي هنا بالكم بلي كنت نطيب و même temps بسطر شويه، mais قلت لازم نفيلمي لكم، ما كاش كيفاش نطيب، يلا نفيلمي لهم، علاش لا لا، ونبارطاجي معاهم. هنايا واش درت؟ درت شوية زيت وشوية زبدة وخليت باش ندير une sauce crémeuse ولا sauce fromagère. انا نديرها شغل بطريقة تاع la sauce béchamel، وشنو نزيد لها؟ la crème fraîche هكذا باش تجيني بنينه. شوفوا هاد الطريقة بزاف بزاف بنينه، وهاد la recette بزاف بزاف بنينه. C'est la première fois نديرها وجاتني بزاف بنينه. دوك نقول لكم برك الغلطة اللي درتها باش ما ديروهاش نتوما تاني. المهم هنايا زدت شوية حليب وزدت تاني la crème fraîche وخليتها تعقد بالطبع عليها. هنايا باش لاقانيها وباش تعقد لي très très bien. بعدا زدت فيها la crème fraîche كما قلت لكم، وزدت فيها تاني الفرomاج. هنايا من côté واحد اخر راه البصل تاعي دبال très bien. من لهيه راني حطيت هذوك الورق تاع tortilla ولا تاع تاكوس. هنايا شوفوا زدت عليها ال fromage cheddar وزدت عليها شوية كركم، ملح، فلفل كحل، وهذا ما كان. هذا واش درت فيها وجات بنينه. شوفوا لي كيفاش شغل تقات لي très très bien. زدت عليها الفرomاج تجي، راني نقول لكم ما تشبعش. تقدروا ديروها في les tacos، تقدروا ديروها في كل بلاصه. هنايا درت شوية تاع viande hachée، والحاجة اللي غلطت فيها c'est que ما جبتش بزاف viande hachée، donc الخبز تاعي جا شوية شغل فارغ. دوك نوريه لكم، جا شوية فارغ، mais la prochaine fois نزيد شوية viande hachée ولا poulet ولا اللي عندكم. المهم الا درتو ديروا quantité مليحة هكا باش الطاكوس ما يجيش شغل فقير. المهم هنايا حكمت هذوك الخبز تاعي تاع التورتيا، درت وحده لتحت خليتها très bien، زدت فوقها la farce ومن بعد زدت فوقها حبه واحدة اخرى. سمحوا لي، هنايا قلت لكم سطر كان بداني، donc شغل ليكيديت في tournage، mais la prochaine fois ان شاء الله نتورني لكم très très bien. دوكا نروحو نشوفوا الطابله المتواضعه. وجماعة الخير، هاوليك العشاء المتواضع. كي نقول لكم جات بزاف بزاف بنينه. شوفوا هنايا نوريها لكم مفتوحة ومقطعه، الله الله، بالطبع مع la sauce تاني حطيناها de côté. جات بنينه ومفرمجه، vraiment بزاف بنينه. جربوها وقولي واش رايكم فيها.